Salam tout le monde, j'espère تكونوا bien, تكونوا غاية وإن شاء الله تكونوا en bonne santé نتوما لا بتيت فامي تاعكم. كيما كنتوا تشوفوا لا فيديو تاع اليوم بارطاجيت معكم ما فاليز دو ماتيرنيتي. راني انسانت وغادي نزيد نورمالمون. ما بقاليش بزاف ونزيد en quelques jours نزيد وغادي نزيد سيزاريان. على بغيت نبارطاجي معكم لا فيديو باسكو في لا بروميير غروسيس تاعي جي في دي زيرور في لا فاليز دو ماتيرنيتي. بزاف صوالح درتهم معايا وما سحقيتهمش وصوالح سحقهم وما كثرتش منهم. انا قلت علاه بوركوا با ندير لكم فيديو هكا بور لي لا بروميير فوا غادي تزيد لا بروميير غروسيس تاعها باش ما طيحش في لا ميم ايرور اللي طحت فيها انايا. هذا هو لو بوت تاع لا فيديو. ان شاء الله تعجبكم لا فيديو وغادي نوريكم لي صوالح النيسيسير اللي نسحقوهم. ابخي هذوك صوالح زياده جو بونس بلي ما صدير كل وحده واش تبغي دير مي هادو لو بلوز امبورطون. هذا اللوندو وجدته لمون ماري باش من نخرجوا من لا كلينيك يجيبه لي ماش نديه معايا. وجدت له الداخل كلشي لا كوفرتور وجدت له لي دغا لوندو وجدت له كلشي. وهذا اللوندو من شريناه 3 بياس فيه لوندو وفيه ساك كابا وفيه تخوس. الوغ ساك كابا تدير ليغور اللي درتها في لا بروميير غروسيس كو درت اون غروند فاليز وحطيت فيها صوالحي وصوالح بنتي. ومن بعد حصلت في لا كلينيك حصلت هاد الخطره باش جي سيباري باش تكون بلي براتيك ليا ولا لي من يجيو يبدلوا لو بيبي ثاني بلي براتيك ليهم. سادير درت هذا الساك اللي وريته لكم دروك هذا درت فيه صوالح لو بيبي وانا نوتخ ساك درت فيه صوالحي. سادير دو بريفيرونس il faut séparer ولا ما عندكش ما يعنيش. المهم انايا لا بروميير فوا ميلونجيت درت كلشي اونصومبل ما ساعدتنيش. هذه لا كوفرتور اللي وريتها لكم بيسكو غادي نزيد في الربيع ما باش ندير كوفرتور غليظه درت كوفرتور خفيفه هكا باش هو تاني ما ينضرش باسكو ماش البرد بزاف باش نكوفريه بزاف بعد ماشي مليح له. وتاني تكون مرطبه ما تكونش حرشه بور لا بو تاعها ما تكون حاجه حرشه. سينو تاني شريت صدق وجدت وشريت بيان سور شريتهم افون. سي دي سيرفييت يفالي تدي معاك لي سيرفييت باسكو يسحقوهم باش يغسلوا له. دو بريفيرونس او موان 2 او 3. تاني لي كوش غادي ندي له شريت لا مارك مولفيكس وديت اون ديزين دو كوش بور دو نويتي جو بونس سي سيفيزون. نالي في غادي نوجد لي تونو تاع لو بيبي غادي ندير معايا 3 تونو باسكو راني زيد سيزاريان ومن زيد سيزاريان غادي نقعد 2 نويتي ونخرج بتروازيام جور. هادي تاع البروميي جور من يخرجوه من يغسلوا له. غادي ندير الغرونويير والبودي ولي هاي لي موف لو بوني كلشي فيه رحبه. هادي زدتها قلت اون سي جامي نسحقها زدتها مي هاي غندير كلشي انصامبل شاك توني وحدها بليها بالبودي بالكلشي باش ما تجيني ساهله من بغي نبدل له. هذه الدوزيام تونو هذه الدوزيام تونو شريتها ولا تروازيام تونو نوريها لكم شريتهم عند ماغازان كيسا. ماغازان كيسا اللي تلقاو عند صوالح شابين و بون بري و كاليتي تاني لا كاليتي هادو كاع اون كوطون. باغ كونط هادو لي موف و لو بودي ما شريتهمش صدق ما شريتهمش انصامبل. انا شريتهم سيباري ودرتهم في رحبه. صدق الغرونويير فيها البوني وهادو لي موف تاني فيهم بوني. دوك نشوف شنو ندير له اسكو ندير له تاع غرونويير ولا ندير له تاع لي موف بليس لو بودي. ان كونساي لي في نقولها لكم مي تشرو لي غرونويير ما تشروش لا فيرميتور في لو دو في الظهر دو بريفيرونس دوفون باش تكون بلي براتيك وتلبسولا فيت فيت ما ça prend pas beaucoup de temps. C'est-à-dire les boutons باش نفهمكم les boutons pression يكونوا من devant ما يكونوش في الظهر. جو بونس حتى يقفل 6 mois ولا تقدر تلبسي له في الظهر مي يكون عندها même pas 1 mois 2 mois حتى 3 mois de préférence هكا يكونوا devant. هذا الثاني هذه باغ كونط هذه لقيت لها لو بودي ولقيت الغرونويير كيف سادير ما جايين ميم موتيف شريت لهم توجور عند كيسه. هذه بور 3 جور من يخرج.
Alors pour le sac تاعي pour صوالحي أنا غادي ندي معايا 3 robes de maternité puisque غادي نقعد 2 nuitées le 3e jour نخرج، غادي معايا تاني 3 couches adultes en culotte، تاني غادي ندي معايا جا désinfectant، ديت معايا لا trousse de toilette تاعي اللي فيها صوالح البازيك كيما brosse à dents كيما لا brosse pour cheveux، sérum، crème hydratante، هادو الصوالح البازيك اللي نسحقهم. تاني ديت معايا السيرفييت de maternité c'est-à-dire les serviettes post accouchement، هادو هما الصوالح كاع اللي ديتهم صوالح nécessaire. هنا اللي في بغيت نوريلكم en détail les robes de maternité اللي ديتهم معايا puisque les modèles ils sont rares، ما كاينش بزاف لي موديل تاع robe de maternité، ما كاينينش بزاف في المارشي، بغيت نوريلكم هكا pour avoir une idée على les robes اللي كاينين. سينو قبل ما تكمل لا فيديو بغيت نقول لكم لي في ما تنساوش ديروا لي جيم، وثاني الا عجبتكم لا فيديو قولوا لي شي عجبكم في لا فيديو هكا، وهذا المكان ونقول لكم لا بروشين ان شاء الله. هذه la première, c'est pas une robe, c'est un ensemble, 3 pièces. C'est un haut, مع le pantalon, plus le gilet. Le gilet en velours, وفيه c'est-à-dire les poches، ومع هنايا détail en dentelle. J'ai en bleu nuit، عجبتني بزاف، هذا هو le haut. J'ai pratique bien، c'est-à-dire هنايا V محلول بزاف pratique، ومن pantalon et جيش serré، جاي bien، c'est-à-dire عجبتني بزاف، والبري تاعها تاني ماشي غالي. هذه هذه اللي عجبتني beaucoup plus. هذه مليحة، c'est-à-dire le tissu تاعها جاي بارد، وهنايا جاي في les 2 côtés les boutons يتحلوا، وتجي c'est-à-dire facile et pratique باش تمدي le sein le bébé تاعك. sinon هادو 2 شريتهم. لا 3e هذه ما شريتهاش لي فيه، هذه كانت عندي شريتها في لا première grossesse d'ailleurs لا couleur rose معناتها في لا première grossesse تاعي ملي كانت عندي بنتي، شريت هاد لا robe جاية 2 pièces وجاية شابة وبيان هكا دي ديتاي تاعها شابين، وتاني ماشي باردة ماشي حامية، باردة مليحة. مي لو سول bémol c'est que لهنا ما تقديش تبدي لو سان ولدك ولا بنتك باسكو هنا هادو لي بوطون ما يتحلوش، ديرهم غير هكا مزوقين بهم. هذه هي لا فيديو ان شاء الله تكون عجبتكم.